شنو انتم؟ منين نبدي؟ من احمد باسل، من البدلاء، من ايمن حسين؟ طبعا اللاعبين اللي ما شاركوا، شكرا لكم من اعماق القلب، لان انتم قطعتوا هذا الطريق كله، تقريبا يوم كامل بالطريق بري وبطياره. شكرا لكم من القلب. نبدي باحمد باسل، حبيبي اموت عليك، ارتاح من اشوفك، فدوى اروح لصلعتك، امن وامان، انت امن وامان، الله الله عليك. دوسكي دوسكي، مارسيلو بطل بطل، اموت عليك. اكام هاشم، مالديني، فان دايك، راموس، كلهم. انت ايش سويت حبيبي؟ انت شنو هذا الاداء باخر دقائق؟ ادق لك تحيه. زيد تحسين يذكرني بفاران 2017 2018 من كان ريال مدريد، نفس ال style، مبدع مبدع مبدع. حسين علي اداء خيالي، بطل. ابراهيم بايش هجوميا مو الاداء المطلوب، بس دفاعيا جيد ومجهود بدني عظيم عظيم عظيم. امير العماري، لك شنو هذا الفاول؟ شنو هاي الركنيه اللي سويتها؟ مبدع كالعاده. ايمار شير الساحر. مودريتش زمانه حبيبي، انت مودريتش زمانك، فدوى لقلبك حبيبي، اموت عليك. يوسف الامين سوى له لقطتين حلوات، ثلاث لقطات العفو، لقطتين بالشوط الاول بالتحولات من الدفاع للهجوم ازعجهم. اللقطة الثالثة هي من انصاب وطلع ودخل ماركو فرج، ماركو فرج جاي له بعدين. حبيبي ايمن حسين ابو طبر، انا ما اقول شيء بعد، هاي التحية تكفي، لان كل الكلام قليل بحقك. علي حمادي، علي حمادي، علي حمادي، اموت عليك علي حمادي، اموت على ربك. تعالوا تعالوا انتم البدلاء. زيد اسماعيل خطيه بعد ما مخلي له صوره. زيد اسماعيل انت بطل، انت صنديد، انت شجاع. حبيبي ماركو فرج، انت ايش سويت من دخلت؟ انت ايش سويت؟ ما شاء الله عمي، عندنا موهبة عظيمة، الكره العراقية بايادي امينه. ماركو فرج مبدع فنان ما شاء الله. علي جاسم بالمرتدات ظل يخيط بيهم، تخيط اخير شيء، تعبهم دمرهم. مهند علي مو المستوى المطلوب هجوميا، ضيعت لك فرصة، بس الضغط ممتاز بالضغط انت، وايضا كيفن يعقوب ما سوى شيء، بس بالضغط دمرهم دمرهم موتهم. شكرا لكم جميعا.